السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى الف خير. دريات ما تنسونيش من اللايكات فضلا وليس امرا، وندخلوا في الموضوع المهم. بالنسبة للناس اللي قالوا تحفة ما غاديش يدوي على glamour وداك الشيء، المهم راه شرشمه ما خلاش ليها الدريات. انا ماشي زعما بصراحة ماشي من داك النوع اللي عندي مع تحفة بزاف. نقول لكم واحد شوي انا ما كنحملش فيه انه كيقلب الفيسه، فهمتوني؟ ولكن عنده شي حوايج يعني تحسب له، وشي حوايج يعني كيخليوك انك ما تبقاش تقدر تعاود تفرج فيه ولا تثيق فيه. ما علينا، منهم واحد الحاجة باش ما يقولوش لي الدريات اللي معاه ولا اللي ضده ولا شي، منهم فاش قلب على، الا باقيين تعاقلوا على، ما يمكنش ما تعاقلوش عليها مسكينه، موت التهامي بناني. ما علينا، ندخلوا في الموضوع. الصراحة عطاها وعطاها، خرجات. دابا المشكلة انها كتهدد في الناس باش تدخلهم للحبس، وفي نفس الوقت كتقول لهم درت ال buzz وهذا وال stock وما عرفتش شنو هوايا، وبعت كل شيء، لا stock اللي في مراكش لا stock اللي في كازا، بعتهم بسبب القنفود ديالي. داك اختي ماشي قنفود، لا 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 لا. ودابا هي ملي حشم بيها، ملي ندمت، ملي تمناتو ان قالت لي محقه AI. لا اختي ماشي AI، واش اختي هو خرج لينا هكاك بشلاغمو ها وتقول لنا AI؟ ها ال AI راه الحاجة تيقادها اختي، هو مبرقع شفيه التونيه مسكين ولا ما عرفتش. قلت لكم جا بحال شي بلاصة في المغرب مهمشه بحال خريبكه، بحال خريبكه. انا اللي عندك من الدري ديال خريبكه، وما خريبكه راه الفوسفات ما خاصهاش تكون بحال هكاك، خاصها تكون من اجمل المدن. والله الا مهمش بحال خريبكه. خريبكه راه اصحاب الجالية مساكن اللي شوية هازين بيها. وانت اختي كنا في القنفود صدقنا في خريبكه، اعوذ بالله فين وصلنا هاد القنفود. واش انت اختي كتقولي؟ انا ما نكذبش عليكم الدريات، درت ليه اختي فيديو بالعرض البطيء، ما كاين لا قرصون لا حتى شي حاجة، هو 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 اللي بوناني، هو يا اختي، هو يا اختي سامحه فيه، هاملاه ما دياهاش فيه، مقادني في القنان في السنان الحجبان الشعر الضلوع كل شيء، المؤخرة الكرش، الا هو مسكين، الا هو. وكتقولي هو اللي عليه العمدة. ايوا هو اللي عليه العمدة، انا ما بانت ليا عليه عمده مسكين. ها واكل الدق وزاد كلا الدق في هاد الموجه حتى هيايا. ايه وصافي. قالت لك حكا راه هو تتنوض عليه المقاتلة وبصحه اللي شافو واللي ما شافوش يزومي عليه. وزوميت اختي زوميت، وداك الشيء العرض البطيء تاع البطيء تاع البطيء اللي ابطا من البطيء هو. وباش تعرفوا الدريات انها ما لابساش القرصون، هو دابا غندرك نشرح ونفسر ونسميتو في الجناب. في الجناب راه كيبان لك القرصون واش كاين ولا ما كاينش. ما كاين لا خويط لا والو، ما كاين والو، كاين نيشان. جاه الصهد مسكين، جاه الصهد صافي وخرج لينا باش لاغمو. شوفوا راه هو اللي خاصو يرفع عليك دعوه قضائية. واش صاحبتي، واش انتي ما مخلي حتى قنت في الجسم ديالك ما نقاداش الا هو. دريت راه قال لك غا بيك ما كانت الحسنة بيك ب 30 ريال. والله كون كاع ما خرج دارك، راه هو اللي خرج، هو اللي خرج. صرخة مظلوم، صرخة مظلوم. و دليتيه مسكين، دليتيه الصراحة نقولها لك. انتي الناس راه كيسميو سلطان السلاطين، انتي مسكين كنا مغوفل وعندو الكويبه مقاده، ومغوفل مسكين وشي نايض فيه شي فهمتي مبرقع. حرام حرام. راه هو اللي خرج، راه انت راه غير سبب فاش هزيتي ديك هذا، راه ما كنتيش كتقصدي، ولكن هو راه ضرو الحال. وتيقول لك واحد المثل: اللي سكت على ما ضرو الشيطان غرو. وهو مسكين، واش عرفتي دابا شحال هو ساكت؟ او هذاك الشيء راه صاحبتي راه ولا يتضفر السالف. ولكن اختي تاتي ما غاديش تحشمي كل مرة. ديك المرة دايرة واحد ال live ديال السوتيامات وهي ما لابساهمش، وتيبان الراس ديال هكاك ديال اللعيبات. شو ولادي انايا جوج ريوسه هكاك تيبانو، حيت هي دايرة لهم هذا نافخاهم ولا هزاهم ولا ما دايرة لهم الشد، ولا غتكون النفخ هذاك، غتكون دايرة لهم السيليكون ودايره لهم الشد باش ما يحتاجوش كاع السوتيانات. وهذا وكل مرة كتبين طرف. ديك المرة عاوتاني مع السعودي وفي رمضان. اختي سمحي لي، وبينتي كلشي، تالي هو راه خرج بان. ها شحال قدو يبقى صابر السيد؟ راه الصهد ومغوفل في هاد الصهد، حيت ما كيبانش مسكين. لا اللي ما كيبانش مسكين كاع نديرو ليه ديك الحالة. ايوا سخن عليه الحال الصهد، بغى يتبرد صاحبتي، حتى هوايا بغى يبان للناس في ال live ويرحب بيهم. والصراحة الرجولة بشلاغمو خرج، والله ما حارف شي واحد. علم الله شحال كان من واحد طالع في هذاك ال live، ما تسوق ليهم. ايوا حيت لا للظلم لا للحقره، هذا عيب هذا عار. القرفود المشعر في خطر. او قالت لك باغا تدعي الناس، ايوا دعينا اختي دعينا. الحق هي قالت لك دعينا قبل ما نهضر انا، ديك الساعة انا كنت باقا في ما جيت للمغرب. المهم شو اللي نقية البنات، والله الا نقية بابسط الحوايج وحق الله. تلقاي عندها صابونه ديال درهم، تلقاي عندها شغلات واحد الدريه ماكينة الحسنة بيك، والماء متوفر، ما يهمش تسخن باباه في برمه. ومسكينه يعمر مضربه، جربي تعمري به مضربه، سمعتيني؟ استافدي من داكشي. اش كيقول داكشي الدري؟ اعاده التدوير. ما جيش الدريه نايض في كلشي، عندها بلايص نايض وبلايص ما نايضش. حاولوا ما يخرج يعترض، حاولوا يدعيك هذاك ويدير اضراب وتيبغى تدعينا حنايا. سير الله يعاونو ويعاونك، سير سيري ستري ما ستر الله.